صندوق ماشي 4000 كرتون خوتي وصافي بلا ما ننسى. هاتوا لهم ال matériel كيش داير. خوتنا نبداو بال tobloc هذه ما شاء الله، عندك cache radiateur d'origine، عندك الموسطاشة، عندنا ثان visière Air Max ثان ما شاء الله، عندنا ثان هذا ثان kit تاوعو خوتي بسم الله ما شاء الله. moto الله يبارك، هاوليك خبش ما فيه، ماشي 4000 double dossier قلت لكم double clé، فيه ثاني تك Exil l'original ما شاء الله. هذيك la ligne تاعو الله يبارك خوتي، خبش ما فيه بسم الله ما شاء الله. كيما عودناكم نجيب لكم حاجة شابه، حاجة ما شاء الله. واسمعوا اسمعوا كيما كتشوفوا خاوتنا بسم الله ما شاء الله. ما عندي ما نحكي في الموضوع. هاهم les clés تري تاوعو ثاني مازالهم فيه، هاوليك الازرق والاحمر مازالهم. عندك ثاني في l'avant treillis تاعو ثاني مازالو، هاوليك ماهوش ماشي كاعيتك خاوتي بسم الله ما شاء الله. moto جديد double V، اللي ما intéressé عيط لي في ال numéro.